أهلا بيكم معانا طلبة وطالبات الصف الثالث الابتدائي. احنا دلوقتي هنراجع مع بعض Beehive Unit 2 In the City. هنلاقي فوق أهم حاجة في اليونت. Hi Emma, where are you going? Where are you going يعني انتي رايحة فين؟ ردت إيما قالت I am going to the sports center. إيما رايحة السبورتس سنتر. هنقف عند الجملة دي. قالت I am going to the sports center. طبعا الابوستروف ام دي اختصار ام. تعالوا نعمل define للجملة. define يعني حاجة زي الإعراب كده، يعني نشوف أول كلمة في الجملة دي هي إيه أو تعتبر إيه. فأول كلمة عندي هي I am going. I ده فاعل اللي هو عمل الفعل اللي هو مين؟ اللي هو أنا اللي عملت كده، فتبقى ايه؟ I ده فاعل يعني subject، هو ده السبجكت، هو هنا الفعل subject pronoun يعني ضمير، مش اسم بني آدم، هو ضمير. فآي اتفقنا مع بعض خلاص ان هي الايه؟ السبجكت، يبقى آي هي السبجكت. طيب السبجكت ده عمل ايه؟ الفاعل ده عمل ايه؟ am going. الفعل عمل ايه؟ am going. يعني كده معنى كده ان الجملة دي فيها فعلين مش فعل واحد، الفعل بتاعها بيتكون من فعلين. ازاي مس داليا؟ هي الجملة دي معناها ايه؟ معناها I'm going to the sports center. انا رايح السبورتس سنتر. سبورتس سنتر اللي هو المركز الرياضي، يروحوا بقى يلعبوا تنس، يلعبوا سباحة، يلعبوا اللي هم عايزينه. طيب هنرجع تاني. am going يعني رايح. الاتنين مع بعض كونوا لي المعنى. لا مش الاتنين مع بعض، هي going او go هي اللي انا فهمت منها اني يروح. وعشان انت فهمت من جو اني يروح يبقى ده الفعل الاساسي بتاعك اللي هو main verb. يبقى الفعل الاساسي هو المين verb. تاني الفعل الاساسي هو المين verb اللي بفهم منه معنى الجملة او معنى الفاعل ده بيعمل ايه. طيب امال ام دي ايه يا مس داليا؟ ام دي هي الهيلبنج فيرب. يعني ايه هيلبنج فيرب؟ يعني فيرب جاي يساعد. فيرب جاي ايه؟ يساعد. بنسميه ايه؟ هيلبنج فيرب. بنسميه ايه تاني؟ بنسميه هيلبنج فيرب. طيب فاحنا هنا الجملة دي زي ما احنا شايفين am going مكونة من فعلين، فعل مساعد وبنسميه helping verb، وفعل أساسي اللي هو going. طيب هنكمل. وطبعا السؤال اللي قبلها مكون برضو موجود طبعا في الفعل المساعد where are you going، بس هنا واخد are بدل am طبعا لأن الفعل بدل ما هو I كان you. وده طبيعي اما اجي اسألك انت رايح فين هترد تقولي ايه؟ انا رايح السينما، انا رايح السبورت سنتر. طيب تعال نكمل قرايه. Hi Tang, we are going to the sports center. تعال من اول we are كده، من اول الجمله اللي فيها فاعل دي، ونبدا نعمل define برضو اللي هو الاعراب. انا عندي we يعني احنا الفاعل، احنا اللي عملنا ده، احنا السبجكت we. طيب نكمل الجمله. فين الفعل؟ we are going. الفعل هنا ايه؟ مكون من فعلين، ده مش فعل واحد. we are going الاختصار ده الابوستروف دي بدل الايه بتاعت are. we are going to the sports center. يبقى هنا في فعلين، الفعل الهيلبنج فيرب هو are، والاساسي المين فيرب اللي هو going. واخد بالك ان are خلت الفعل بعدها مش go بقى going، زي am هنا خلت الفعل بعدها ايه؟ going، يعني في ing. طيب نكمل تاني. Hi Tang, we are going to the sports center. cool يعني ظريف لطيف. I'm not going to the sports center. تعال نقف هنا. I فعل subject وفي am وجي بعدها not و going.
ايوه. طيب احنا كده تاني تعالى نعمل define. I هي السبجكت، و am not going يا ميس هو ده الفعل زاد واحد. لا، not دي النيجاتيف، عايز ينفي الجملة، عايز يقول انه مش هيعمل كده. فحط نوت فين؟ انا عايزة عينك تبحلق وتبص وتشوف. حط نوت فين؟ في النص ما بين am و going. احنا خدنا am going على طول هنا، مش كده؟ اهو كانش في حاجة في النص ما بينهم. لكن هنا I'm not going، شايفها؟ حط نوت في النص. ليه؟ لان نوت يا ولاد ما تجيش لوحدها في الجملة. انت لو عايز تقول I play football، انا بلعب كورة، عايز تحط نوت، هتحطها فين؟ لازم فعل مساعد يجي قبلها على طول، زي don't، زي doesn't، زي didn't، زي isn't، زي amn't، زي aren't. لازم فعل مساعد قبلها. نوت دي لوحدها ملهاش اي لازمه، ما تنفعش تتحط. فهو هنا حطها بعد الفعل المساعد على طول. ف I am not going to the sports center. I am ادي جمله تاني لو عملنا define مكونه من الفعل هنا مكون من 2. am going to the museum. ف am عندي helping verb و going هو المين verb. زي I am not going اللي فوق دي، I هو السبجكت الفاعل، و am helping verb، و not دي نفي نيجاتيف، و going ده المين verb. تعال نكمل. بيسأل ويقول where is عمر going؟ where is عمر going؟ where is عمر going؟ طبعا احنا لما ناخد ترتيب السؤال هنعرف ان هو هنا حط question word اول حاجة، اول خطوة question word. تاني حاجة helping verb، والhelping verb اللي هو is، والsubject عمر، وgoing المين verb. هنرجع له تاني. الجملة تحت بتقولي he is going to the library. he is going to the library. he هو السبجكت، وapostrophe s دي اللي هي is، وgoing is وgoing ده الفعل هنا مكون من 2. الأولاني سمعاك وقلته helping verb، والتاني main verb، وأنا شايفة الverb محطوط له ing. يعني لو جينا يا حلوين نشرح هنقول إن am وis وare الفعل بعديهم فيه ايه؟ ing. والأفعال دي كلها اللي احنا قلناها بتعبر عن فعل بيتعمل ناو. زي ما احنا شايفين هم رايحين للسبورت سنتر، هم رايحين حاجتهم معاهم اهو، هم مش لسه هيروحوا، هم حاجتهم جاهزة ورايحين. طيب احنا هنا قلنا هنرجع للسؤال where are you going معمول ازاي؟ اول حاجة الكويستشن وورد اللي هي كلمة الاستفهام، بعدها الهيلبنج فيرب، وبعدها السبجكت، وبعدها المين فيرب. هنا كمان هنشوف نفس الكلام في السؤال ده، هنلاقي question word، helping verb اللي هو is، والسبجكت الفاعل اللي هو عمر، وgoing اللي هو المين verb. طب يلا ندخل في اليونت كده ونشوف عندنا أسئلة ايه. أول حاجة supply the missing letter أو listen and write the missing sound. أنا عندي أول حاجة مكتوبة city. city يعني المدينة، كده طبعا ناقصة letter T. وتاني حاجة street طبعا يعني شارع، وهي ناقصة دبل E. library وهي ناقصة letter A. وعندي museum وطبعا ناقصة letter U. عندي هنا restaurant المفروض هنا في ايه؟ U. restaurant. capital دي اللي هي العاصمة. يعني أي دولة ليها عاصمة. يعني ايه عاصمة يا ميس؟ يعني بلد بيكون متجمع فيها الوزارات بنسميها الكابيتال. يعني احنا هنا مثلا احنا في ايجيبت، الكابيتال بتاعت ايجيبت هي كايرو. ايجيبت طبعا يعني مصر، وكايرو اللي هي القاهرة، هي دي الكابيتال بتاعتنا. كابيتال ناقصة ايه؟ هوتيل. هو يبقى ناقصة لتر او. طبعا هوتيل ده الفندق. وستيشن دي المحطة، ستيشن ناقصة لتر A. طب هنا بيقولي complete the following dialogue. wow it's Central Park let's go in.
هنا داني وسيرينا والمظر بتاعتهم بيتكلموا. فداني بيقول واو it's Central Park let's go in. Central Park ده بارك يعني جنينة كده. wait I'm taking a. ردت أخت سيرينا قالت له أنا taking a. يا ترى taking a يعني بعدها اسم ايه بقى؟ taking a come ده verb. taking a museum يعني ايه؟ taking a minute ولا taking photo؟ طبعا احنا فاكرين الستوري اللي موجودة في كتابنا كانت بتقول له استنى انا بلتقط ايه؟ صور. taking a photo. come on سيرينا يعني يلا بقى يا سيرينا. we are going to the. احنا رايحين to the ايه بقى؟ فين المكان في دول عشان اخده؟ we are going to the طبعا museum. سيرينا قالت له wait استنى. what are you doing؟ what are you doing؟ بتعملي ايه؟ يلا يلا يعني come on. come on يعني ايه؟ يلا. هو تلاحظ هنا قبلها قال لها come on قبل كده اهو، شايفها؟ قال لها يلا قبل كده، واضح ان هو ايه. لما قال لها come on بقى تاني مرة قالت له ايه؟ قالت له wait استنى دقيقة. wait a minute. wait a minute يعني استنى دقيقة. طيب بعد كده عندي choose. بيقول لي ايه؟ how do I get to the bank؟ how do I get to the bank؟ ازاي اروح البنك؟ طبعا ممكن يقول لي take the bus او ممكن يقول لي go straight امشي على طول. ما ينفعش نقول I'm fine. ده حد بيقول لي ازاي اروح البنك اقول له انا كويس، او ازاي اروح البنك اقول له لونه احمر، او yes I can. لا طبعا. يبقى how do I get to the bank يبقى go straight. go straight يعني يمشي على طول. طيب the children are الأطفال are إيه؟ taking playing eating ولا singing photos in the park؟ طبعا taking photos يعني يلتقطوا صور. طيب we are إيه in the to the park now؟ we are بعد are بعد am و is و are خدنا الverb في إيه؟ افتكروا لسه قاريين كان شكله إيه؟ كان go ولا goes ولا going ولا gone؟ كان ing فيبقى going. يبقى في نمبر 3 خدنا going. طيب she is a in the cafe. بعد am و is و are الفيرب فيه ايه؟ she is eating eats و to eat. she is eating verb ing. طيب they are نفس الكلام بعد am و is و are الفيرب ing. they are played playing. طبعا they are playing. he is not عادي not دي جاية عشان تعمل النيجاتيف لكن موجود is يبقى على طول اخد الفيرب ايه؟ he is not watches watched. طبعا هيلين watching. are you اهي برضو are you بس ده سؤال فلازم ما تجيش قبلها على طول يعني. are you ايه to the cinema؟ هيلين are you going to the cinema؟ where are they going؟ يا ترى اما حد يقول لي where are they going ارد اقول له ايه؟ ارد اقول له he is playing football. they are eating. we are going to the station. they are going to the museum. سمعت حد بيقول we are going to the station. لا طبعا لانه بيسأل بيقول ايه؟ where are they going؟ where are they؟ هم رايحين فين؟ ما ردش اقول له احنا رايحين، ارد اقول له هم برضو. يبقى they are going to the museum. طيب اللي بعده we are not اللي هي احنا في نمبر 9. we are not in the hotel. عادي we are مادام في are يبقى الفيرب ing. we are not staying in the hotel. Serena has got a good. في الستوري لما احنا كنا بنشوفها وسيرينا فضلت تيكينج فوتو اخويا يقول لها كمان ومامتها تقول لها كمان ويلا بينا هنروح الميوزيوم ويلا، كانت عماله تصور. وراحوا اللايبراري وهي عماله تصور. اخوها بعد ما خلصوا اليوم وقضوا يوم جميل الشنطه بتاعته ضاعت.
فقال I can't find my bag وبتاع وكده. راحت سيرينا برضو ماسكة الكاميرا الموبايل بتاعها عمالة تقلب. قال لها انت بتعملي ايه؟ انهم ده مش وقته يعني وشنطته ضايعه وبتاع. قالت له انا بدور لك على شنطتك. فالصور كتير اللي هي التقطتها دي كان من ضمنها صورة للشنطة بتاعته كانت محطوطة في اللايبراري. فهي كده كان عندها فكرة كويسة. فقلنا Serena has got a good idea. a good idea يعني فكرة كويسة. طبعا مش a good football ولا كيك ولا بس، يعني عندها a good idea يعني فكرة كويسة. طيب number 11. The A of the UK is London. UK اللي هي United Kingdom. فهو هنا قصده الكابيتال بتاعتها هي لندن. كابيتال قلنا يعني العاصمة. capital. The capital of the UK is London. Are they are they و a train. Are they am و is و are الفيرب بعدها ايه؟ هي اللي محدش يغلط فيها بقى، احنا حلينا كتير. Are they catching a train. طب she swimming now. she swimming now. طبعا سهلة قوي دي وما فيهاش كلام. she تاخد دي على طول ايه؟ is ولا are؟ على طول is. طيب she's not swimming now ولا في واحدة بإيز تانية اهي اللي هي سي مكتوبة not is. احنا قلنا ان not هتيجي بعد ايه؟ بعد is محشورة في النص ما بين الهيلبنج فيرب وما بين المين فيرب، فتبقى she is not swimming now. طيب the children are in the park are يبقى الفيرب ايه؟ برافو ing بأي واحدة. the children are playing in the park. طب آخر واحدة he is a meal. he is برافو عليكم having a meal. he is having a meal. طب يلا بينا. the train station is. هنا بقى بنقول أماكن. the train station is ايه بالنسبة للهوتل. طيب يا ترى محطة القطر بالنسبة للهوتل next to جنبه ولا in ولا جوه الهوتل جوه الفندق ولا on the hotel فوق الفندق ولا تحت الفندق under؟ طبعا ده سؤال سهل قوي، تبقى the train station is next to the hotel. طيب 17. are they playing in the park. are they playing in the park. no they. no they سألت بآر يبقى هجاوب، يبقى إجابتي فيها آر. لا مش هتبقى no they are. no هتحتاج not، انت واخد ده في كيجي يعني. no they aren't. no they aren't. يبقى are they playing in the park. no they aren't. طب لو قلت لك is he playing in the park هتقولي no he isn't. طيب you can take a to school. تقدر تاخد ايه للسكول. take a shop تاخد محل. take a bus مش تاخد صوتش هنا تاخد بس. take a bus على بعضها يعني تركب الباص. هوتل وكافيه. طبعا هي you can take a bus to school تقدر تاخد الباص لسكول. هنا بيقول لي where is Singapore. سنغافورة ده اسم بلد اللي هي سنغافورة ودي موجودة في إيشا اللي هي آسيا in Asia. where is Singapore in Asia. إيشيا قلنا اللي هي آسيا. طيب هو كاتب لي ايه في الاختيارات in the park و in the bus و in the street. طبعا لا. عندي number 20. the students are طبعا am و is و are بعدها verb ing وانا سامعاكم بتقولوا الكلام ده يبقى the students are meeting friends. the students are meeting friends. بعد كده عندي التوصيل الماتش باين قوي طبعا. فانا عندي البنك، لو انا ما عرفتش البنك فين سيبها دلوقتي. عندي البارك باينه قوي طبعا اخر صوره ونكتب عند اخر صوره 2 يبقى ده البارك. بعد كده عندي هوتل لو انت ما عرفتهاش سيبها للاخر. ستيشن باين قوي القطر في المحطه فستيشن
هتبقى الصورة قبل الأخيرة اللي فيها الترين اللي لونه أحمر، وهنكتب عندها 4. كده ناقص لي البنك والهوتل. يلا نبص على الصورتين اللي فوق، مين فيهم اللي شكله بنك ومين فيهم شكله هوتل؟ هوتل يعني ايه؟ يعني اوض كتيرة، يعني مبنى كبير، مبنى مليان اوض. طبعا الكلام ده موجود في اول صورة، يبقى هوتل اللي هي 3، يبقى احنا هنكتب 3 في اول صورة. طب والبنك؟ البنك معمول عليه علامة الدولار اللي هي الاس، طبعا هنكتب عندها اللي هي تحت الهوتل على طول، هنكتب عندها 1. طيب اللي بعده they are at the train. they are at the train يعني هم موجودين فين؟ في الترين. ترين ايه بقى؟ ترين بارك ولا ترين ايتينج ولا ترين ستيشن ولا بلاينج ولا باص؟ طبعا احنا اخدنا الترين ستيشن، ترين ستيشن اللي هو محطة القطر، يبقى they are at the train station يعني هما موجودين في محطة القطر. سامعاك بتقول يا ميس انتي قلتي ام وايز وار بعديهم فيرب اي ان جي، وهنا يا ميس ار ات، هنا جه بعدها حرف جر، احنا قلنا يجي بعدها فيرب في اي ان جي، لو جه فيرب يبقى يبقى احط له اي ان جي، انما هنا جه حرف جر. they are at the train. they are doctors. doctors ده اسم، هما دكاترة، هما يكونوا دكاترة. طب يلا he is هو ايه بيتزا in the cafe، هيعمل ايه في البيتزا يعني؟ بارك eating، ايوه eating، مش هكمل قرايه، طبعا البيتزا بتتاكل بس برضو نكمل كده ناخد فكره. ستيشن خدناها، playing بالبيتزا لا، وباص لا، وطبعا ده is وهيجي الفيرب بعديها اي ان جي. he is eating pizza in the cafe، يبقى هما بياكلوا البيتزا في الكافيه. طيب you can take a to school، تاخد ايه للسكول؟ you can take a park ولا playing ولا bus؟ يبقى take a bus، تقدر تاخد الباص للسكول. number 4 the children are at the، الأطفال موجودين في ايه؟ ناقص لي park وناقص لي playing، طبعا playing لأ، يبقى the children are at the park، الأطفال موجودين في البارك. طيب we are a football today we are playing football today. we are playing football today. بالنسبة بقى للcomprehension دي، احنا عايزين نتدرب على حل الكومبريهنشن بالراحة كده مع بعض. فاحنا هنبص لأول سؤال، هبدأ بالأسئلة. What is Ali's mother doing؟ What is Ali's mother doing؟ مامة علي بتعمل ايه؟ نطلع فوق بقى وندور على الإجابة. بيقول لي أنا اسمي علي، my name is علي. Today I am in the city with my family. We are going to the park. My sister is eating ice cream. My father is taking a photo. and my photos and my mother، ايوه مامته بتعمل ايه؟ my mother is reading a book. يبقى الإجابة هنا ان مامته بتعمل ايه؟ قال لي my mother is reading a book. احنا بقى اما يقول لنا علي's mother بتعمل ايه؟ what is علي's mother doing؟ اجاوبه ازاي؟ اقول له مامة علي، هو بالسؤال بيقول لي مامة علي بتعمل ايه؟ فانا هقول له مامة علي. مامة علي ازاي؟ مكتوبة اهي في السؤال، علي's mother مالها is reading a book، يعني مش هكتب his mother، ممكن اكتب مامته، هو boy مامته، تاخد his ولا her؟ مامته هو boy، his mother مامته is reading a book. نقولها ازاي؟ his mother is reading a book، يبقى هشيل ماي وهخليها his عشان هي مامته، واكتب لغاية الفول ستوب his mother is reading a book، وهنكتب لغاية الفول ستوب. انتوا عارفين يعني ايه فول ستوب طبعا، يعني النقطة. number 2 where are علي and his family today؟ where يعني فين، where are علي and his family today؟ علي والعيلة بتاعته فين؟ تعالى ندور فوق. my name is علي. today I am in the city with my family. يبقى علي فين؟ في السيتي، يبقى علي and his family are in the city. طب انا لسه هكتب علي والفاميلي، طب ما نقول they يعني هما، يبقى they are
in the city. طب أنا جبت منين إن هما في السيتي؟ فوق هو قال أنا أكون في السيتي مع عيلتي، يبقى هما فين؟ هما في السيتي. طيب علي is a with his friends. علي is ايه؟ مش عارفة. تعالى نطلع نقرا تاني. نقرا بسرعة بقى عشان احنا هندور هو عمل ايه مع الفريندز. My name is Ali. Today I'm in the city with my family. ندور على الفريندز معايا. We are going to the park. My sister is eating ice cream. My father is taking photos. My mother is reading a book. I'm playing football with my friends. اهو playing football with my friends. يلا نشوف تحت. علي is a with his friends. eating ولا reading ولا playing football ولا taking photos. سامعاكوا بتقولوا playing football. هايلين. Number 2 his father is taking photos ولا eating pizza ولا watching TV ولا running. في ناس لسه فاكرة وقالوا الإجابة، بس أنا هطلع فوق وأدور تاني عشان احنا لازم ندور ونتأكد، ودي الطريقة لحل الكومبريهنشن. تعالى نطلع نشوف his father بيعمل ايه. أنا بقرا بصوت واطي. يلا اقرا زيي. My father is taking photos. يلا تاني ننزل. his father، بص عشان يقول بابا his father ما قالش my. his father is taking photos. طيب his sister is eating. أخته بتاكل. يلا نشوف his sister. هقرا بسرعة. هقرا بعيني. my sister is eating ice cream. أخته بتاكل آيس كريم. عندي هو في الاختيارات بيقولي كيك ولا ساندويتش ولا آيس كريم ولا بيتزا. طبعا هي بتاكل آيس كريم. هي دي الطريقة، أحسن طريقة إنك تحل وتجاوب صح في الكومبريهنشن. تعال نشوف الكومبريهنشن التاني. بيقولي my name is Sarah. I live in London. لا مش هقراها. Where Sarah sitting. سارة قاعدة فين؟ دور على سارة sitting فين. My name is Sarah. I live in London, the capital of the UK. Today I'm writing a postcard to my friends. I'm sitting in a cafe near River Thames. طيب يبقى هي كده sitting in a cafe صح؟ near the river. نقول ايه؟ يا اما نقول سارة is sitting. ما تنساش is عشان محطوطة قبل سارة تنساها. هناخد الكلام الجزء الأولاني من السؤال. سارة is sitting. فين sitting فين؟ in a cafe near the river Thames. خلاص يبقى سارة is sitting in a cafe. جوه كافيه near the river Thames. أنا ما بجيبش إجابة من بره، أنا بجيب إجابة من نفس القطعة. اللي بيحل غلط في دي يبقى أنا مش عارفة أقول له إيه. What is Sarah writing. سارة بتكتب إيه؟ نقرا تاني. My name is Sarah. I live in London, the capital of. نكمل مع بعض. وقلنا What is Sarah writing. قلنا my name is Sarah. I live in London, the capital of the UK. Today I'm writing أهي. Today I am writing postcard to my friends. يبقى هي بتكتب postcard للفريندز. What is Sarah writing. أقول له سارة is writing. بتكتب إيه؟ a postcard. نطلع فوق تاني للسطر التاني. a postcard to my friends ولا to her friends. بتكتبهم لأصحابي أنا ولا لأصحابها هي؟ هايلين. يبقى writing a postcard to her friends. طيب بيقولي London is the capital of. نطلع فوق وندور هي capital of سنغافور ولا اليو ولا ايجيبت ولا مكسيكو. London is the capital of. نطلع فوق وندور. كبرها شوية. انا دور معايا. دي في اول واحدة وانا قريتها بسرعة وما خدتش بالي. قالت لي my name is Sarah. I live in London, the capital of the UK. يبقى London is the capital of the UK واخترنا B. Sarah and her brother are visiting many places in. زارت many places in
My name is Sarah. I live in London, the capital of the UK. Today I'm writing a postcard to my friends. I'm sitting in a cafe near the river Thames. People are walking in the street and some are shopping. My brother is staying in the hotel. أخوها قاعد في الهوتل. We are visiting many places in the city. I love London. يبقى العيلة بتاعتها هي والعيلة بيعملوا ايه؟ بيزوروا أماكن فين؟ in many places in the city. city اللي هي ايه؟ قالت لندن. أمريكا ولا جيزة ولا لندن ولا فرانس؟ لا، ده هي قايلة لي أنا فين؟ في لندن. يبقى اخترنا سي. Sarah's brother is staying in the. أخوها كان قاعد فين؟ Sarah's brother قالت لي my brother staying in the hotel. يبقى staying in the hotel، واخترنا برضو سي. برافو عليكم، ونكمل في الفيديو التاني.